وباش نعملو زادا شوية بريك دياري، الدياري نتاعها مضروب، المرأة ذي اللي تعمل فيها ظرفي، voilà، كله معجن باين اصل. شو العجينة كيفاش؟ voilà، احنا نجربو خاطر ما عنديش كان هذي، sinon ما عادش ناخذ من عندها. voilà، الحشوة هاكا احنا نحبوها très simple، fromage مع طن، طن باش نحطو وحده bien sûr من فوق. احنا نخلطو بالطن من فوق، ما نعملوش الطن، ما نخلطوش مع الخلطه، يعني نزيدوه من فوق. وهذا persil، شنو اسمه بالعربي يا رب؟ معدنوس، voilà، والبطاطا، وعندنا هذا كبار، ونكتة هريسة هكا من فوق. كيف ما تعرفوا احنا نموتوا على الهريس. مرات نعملوها بالسلامي، وانا اوريكم الطريقة مش normal، تعملوها بالسلامي والطن طماطم تجي ماهيش normal. ان شاء الله نهار من نهارات ونعملها، دايما الجاي ان شاء الله نعملها، نعملها لكم فيديو خاص. هو تو باش نزيد العظم، باش نزيد حاشاكم شوية الملح معايا، نقطة شوية ملح مش برشا. voilà، fromage، fromage مالح. تو باش نزيد العظم ونرجع نكمل معاكم. حول ولا قوة الا بالله. شنو البريك؟ البريك هذايا من احسن انه كي تكون كعبه كبيره، من احسن انه يكون مربع خير. بالنسبة لي انا يكون مربع هكا خير، اما هكا كي باش تشدو باش تزيد عليه شوية الصوص نتاعو. voilà، هكا، وتفرجوا كيفاش باش يتشد وحده. voilà voilà، هاكا شد. كيف كيف من فوق تعمل له شوية خاطر باش نزيدو نثنو عليه واحدة الاخرى. انا حطيته في المقله كعبتين. انا المقله نتاعي ما نكذبش على روحي يعني مش كبيرة كبيره، نتاع 3 كعبات في العادة هكا صغار، اما تو كعبتين حسيتهم ملزوزين على الاخر، ما نجمتش نكمل نحط معاهم كعبه اخرى. voilà، بالشكل هذايا يكون احسن وخير البريك يا البنات، تحطوها هكا كي تكون كعبه كبيره، كي تكون كعبه صغيرة حطوها كيف ما تحبوا. voilà البنات، البريك هيك يعني وقت اللي حتى البريك وقت اللي تعمله forme باهيه يجي خير برشا من العادية. شو العادية كيفاش مكسرة من هون ومدقدق جديد، par contre من هوني كاملة مكمله. voilà، اكثر محلاها. voilà، donc ننصحكم بالطريقة هذه، واللي يحبها تتقرمش يعمل هذايا. voilà.